زيت اول شيء، زيت اول شيء، لانه نحن بالمشروع هيك عم نعمل. اول نمره تكون السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يعطيكم ألف عافية، الله يجزيكم خير وكثرنا. شو اسمه؟ محمد. أهلا حمودي. السلام، الله يجزيكم الخير. الله يحفظكم يا رب. أسأل هون في أيتام هون بالمخيم، في أيتام؟ في هاي. بالله؟ إيه. أيتام؟ إيه هاي. تعال بصوبة، تعال تعال استلم. يلا عمار. Bye.